السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للنقاط المهمة التي يتساءل عليها الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وهي عن مستجدات المواعيد والمقابلات. سبق أننا وضحنا عبر القناة نقاط مهمة عن أن رسالة الموعد والمقابلة يتوصل بها الفائزون بعد إصدار الكاس نمبر أو رقم الفوز في النشرات الشهرية. بالطبع هناك نشرتان سابقتان وضحنا نقاط مهمة عن النشرة الأولى والمتعلقة بنشرة أكتوبر، وكذلك وضحنا نقاط مهمة عن النشرة الثانية والتي تعنى بنشرة نوفمبر. إذن بالنسبة لهاتان النشرتان، إذا أردتم أن تتأكدوا وأن تعرفوا الأرقام التي تخصكم هل صدرت بنعم أم لا، فممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه الحلقات عبر القناة كحلقة أولى عن نشرة أكتوبر والحلقة الثانية عن نشرة نوفمبر، لكي تتأكدوا هل الكاس نمبر الذي يخصكم صدر بنعم أو لا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرة الأولى لشهر أكتوبر، بالطبع هم محدد مقابلتهم في هذا الشهر، لهذا نؤكد بأن الدفعة الأولى والمتعلقة بنشرة أكتوبر قد بدأت مقابلات الإخوة والأخوات الفائزين الذين توصلوا برسالة الموعد والمقابلة لشهر أكتوبر. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد الدفعة الأولى بدأت مقابلتهم. بالطبع هناك دفعات سوف تأتي مستقبلا والتي تعنى بالفائزين الذين سوف يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، بالطبع الذين صدرت أرقامهم في النشرة الثانية لشهر نوفمبر. وبالطبع هناك إخوة كذلك ممكن رغم أن أرقامهم صدرت لشهر أكتوبر أن المواعيد التي تخصهم تتأخر عليهم بعض الشيء، لهذا ننصح في حالة أن هناك تأخر للتوصل برسالة الموعد والمقابلة بالطبع لأشهر، فلازم إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة لأجل إن شاء الله أن نعرف لماذا تأخرت رسالة الموعد. وبالطبع هنا كساسي سوف يأخذ رسالتكم بعين الاعتبار وسوف يجيبكم على الفور. ممكن أنه يحدد لكم موعد المقابلة قبل توصلكم برسالة الموعد عبر الموقع الذي سبق أننا وضحناه لكم، وهو موقع نتائج الفوز الذي تعرفتم فيه على فوزكم سابقا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالطبع كل من هم حددت مواعيدهم في شهر أكتوبر بدأت مقابلتهم بالسفارة الأمريكية، وهناك بعض الإخوة ليس لديهم فكرة دقيقة عن الوثائق التي هي مطلوبة منهم. لهذا بالنسبة للوثائق المطلوبة منكم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية تختلف من فائز لآخر على حسب الظروف الاجتماعية. قد نجد العازب والمتزوج والمطلق. بالطبع هنا الاختلاف هو في بعض الوثائق فقط للذكر، وأغلبية الوثائق هي متشابهة، ليس هناك من اختلاف، فقط كما أكدنا في بعض الوثائق هي التي نجدها تختلف من فائز إلى فائز آخر.
إذا بالنسبة للوثائق المطلوبة نؤكد: عندما تستلموا الوثائق المطلوبة منكم من الإدارات المعنية بتسليمكم للوثائق القانونية والرسمية، فهنا لازم أن تقوموا بمراجعة هذه الوثائق قبل الترجمة، لأن هناك وثائق سوف تقوم بترجمتها. بالطبع مراجعة الوثائق قبل ترجمتها سوف تخول لكم ترجمتها بأريحية. بالطبع هذا لكي تجتنبوا الأخطاء، لأنه خطأ ممكن أنه يكلفكم الكثير والكثير، ممكن أنه يسبب لكم رفض التأشيرة لكم، ممكن أنه يسبب لكم الانتقال إلى إجراء إداري، وأنتم في غنى على هذه الأشياء. هذا كنصيحة مني إليكم، وهذا لكي تمر أموركم وإجراءات مقابلاتكم بخير والسلام. إذا نؤكد: لازم ضبط الوثائق جميعها التي هي مطلوبة منكم بدون نقص، لازم أن تتفادوا الأخطاء، وكذلك لازم ترجمة الوثائق لدى مترجم متخصص مقبول بالطبع لدى السفارة الأمريكية. ولا ننسى يوم الموعد والمقابلة، لازم تنظيم الملف الذي سوف ترفقونه معكم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، بوثيقة بدون نقص. ونؤكد على الذين هم متزوجون ولديهم أسرة: لازم عليكم أن لا تنسوا ولو وثيقة، لأنها قد تكلفكم كذلك الكثير والكثير. بالطبع ممكن وثيقة أو خطأ بالطبع قد يسبب لكم الرفض، قد يسبب لكم الانتقال إلى إجراء إداري. هذا للنصيحة. إذا بالنسبة للإخوة والأخوات الذين هم إن شاء الله مقابلتهم هي محددة في هذا الشهر، الوثائق المطلوبة منكم هي محسوبة، ولازم أخذها بعين الاعتبار، ولازم الاشتغال عليها بضوابط. أولا نبدأ بجواز السفر، وكذلك ننتقل ضروري من رسالة الموعد التي تحصلتم عليها وتوصلتم بها، التي بالطبع حددت لكم يوم الموعد بالسفارة، وكذلك لازم رسالة الكونفيرميشن التي تتعلق باستمارة الDS التي تحصلتم عليها ما بعد إرسال هذه الاستمارة. كذلك نؤكد: لازم إرفاق شهادة بكالوريا مع الترجمة، شهادة بكالوريا مع الترجمة، زائد السجل العدلي مع الترجمة. كذلك لازم حسن السيرة مع الترجمة، زائد عقد الازدياد مع الترجمة أي شهادة الميلاد. كذلك في حالة أنه أنت أو أنت عازب أو عازبة، هنا في هذه الحالة لازم طلب شهادة عازب أو عازبة مع الترجمة. بالنسبة للمطلق كذلك شهادة تثبت الطلاق مع الترجمة. بالنسبة للمتزوج لازم عقد الزواج مع الترجمة. ونؤكد كذلك على الصور، هنا نؤكد على صورتان، الخلفية بالطبع نجدها بيضاء 5:5. كذلك ننتقل إلى الذين لديهم بكالوريا حرة. هنا لازم عليكم أن ترفقوا معكم شواهد مدرسية تثبت بأنه قد درستم السنوات الفارطة، أي أنكم أكملتم جميع الفصول الدراسية من البداية إلى أن وصلتم إلى مرحلة الثانوي. هذا بالطبع لازم أخذه بعين الاعتبار. وكذلك لا تنسوا النقاط المتعلقة بالشهادة الأولى لبكالوريا والشهادة الثانية لبكالوريا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالطبع الذين لديهم شهادة بكالوريا باستحقاق وكذلك نجحوا 100%، فلا تطلب منهم النقاط التي تحصلوا عليها، بل شهادة بكالوريا تكفي يوم الموعد والمقابلة، عكس أصحاب الذين تحصلوا على بكالوريا حرة.
هؤلاء لازم أن يثبتوا كما ذكرنا شواهد المدرسية التي درسوها سابقا بإثبات، وكذلك كما أكدنا النقاط التي تحصلوا عليها، هذا بالطبع لكي يتمموا إجراءاتهم بخير وسلام. كذلك نؤكد بأنه هناك إخوة لديهم تساؤل عن شهادة حسن السيرة والسلوك، وكذلك عن شهادة السجل العدلي. بالنسبة لشهادة حسن السيرة والسلوك نقوم باستلامها من عند الشرطة، أما بالنسبة لشهادة السجل العدلي هذه الشهادة نستلمها من عند المحكمة. إذن لازم أن نفرق ما بين حسن السيرة والسلوك والسجل العدلي لكي يتبين لكم بأنه هاتان الوثيقتان هما مهمتان. بالطبع حسن السيرة والسلوك والسجل العدلي تشهد بأنه هذا الفائز بالقرعة الأمريكية هل سبق له أن خرق قانون سواء في بلده الأم أو خارج بلده الأم، وبالطبع كذلك الشرطة تشهد بأن هذا الشخص سيرته هي حسنة نظيفة ليس بها إشكال. وبالطبع عندما نجد بأن هذه الشهادتان نظيفتان ليس هناك من مشكل لدى هذا الفائز، فإن شاء الله ممكن أنه يتحصل على التأشيرة بسلام بدون مشكل. في حالة أنكم لديكم شواهد أخرى تريدون أن تقوموا بإرفاقها معكم يوم الموعد والمقابلة فهذا ليس بالمشكل، وهذه الشواهد مثلا شهادة مهنية أو شهادة دراسية ما بعد شهادة بكالوريا ليس بالمشكل. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي نؤكد من جديد جميع هذه الوثائق التي وضحناها لكم هي التي سوف تطلب منكم 100%، ولازم أنكم لا تفرطوا في أيتها وثيقة لكي تمر إجراءات مقابلاتكم إن شاء الله بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل، لأنه في حالة وثيقة وجدناها ناقصة فقد تتسبب لكم في عرقلة يوم الموعد والمقابلة. ممكن أنكم تنتقلوا إلى إجراء إداري، ممكن أشياء لا تحمد عقباها. كذلك الأخطاء، تفادوا الأخطاء في هذه الوثائق التي سوف تقوم بإرفاقها معكم يوم الموعد والمقابلة. كذلك نقطة مهمة، لازم تنظيم الملف، تنظيم حسن، تنظيم مرتب، هذا بالطبع قد يخدم مسار إجراءاتكم يوم الموعد والمقابلة أمام ضابط الهجرة. وهناك حلقة أخرى سوف أتطرق فيها إلى نقاط مهمة إن شاء الله تتعلق برسوم الفيزا، كم رسوم الفيزا، وكذلك نقاط مهمة عن اللغة التي سوف تجتازون بها المقابلة. كذلك سوف أتطرق إلى الأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم المقابلة، لأنه قد توصلت بالعديد من الأسئلة تخص هذه النقاط التي سردتها عليكم قبل قليل. نتمنى لكل من هم محددة مقابلتهم في هذا الشهر كدفعة أولى، نتمنى لكم التوفيق. وفي حالة أنه اجتزتم المقابلة بسلام فلا بأس أن تشاركونا بالطبع التجربة لكي يستفيد الإخوة المتابعين من تجربتكم، ونؤكد على فائزو DV 25. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.